معاكم هيثم منور، فني الكترونيك من شركة نسر الشرق للصناعات الهندسية. شركة نسر الشرق للصناعات الهندسية بتقدم لكم مكنة فاكيوم حجرتين، فاكيوم موديل 601 نسر باك. هنتكلم على كهربتها وهنتكلم على شغلها وبتفاكيوم ايه، وهنتكلم على البوردة والحاجات الرئيسية بتاعتها. اول حاجة المكنة بتشتغل بكهرباء البيت العادية اللي هي 220 زي ما احنا شايفين اهو، كابل باور عادي. كهرباء البيت 220 تقدر تحطها في اي مكان، في بيت، في مصنع او محل. وعندنا اللوحه الرئيسيه بتاعتها ايه، عندنا دي لمبه بيان، عندنا هنا اللي هي ستوب انرجنسي يعني، عندنا هنا الساعه دي اللي هي بتتحكم بقوه الشافت او بتبان ان قوه الشافت. عندنا اول تمبريتشر هنا او التايمر ده اللي هو بتاع شده الفاكيومه وتثبيت اللحام واللحام. وعندنا المفتاح ده اللي هو بيحدد الفولت بتاع المكنه. 601 نسر باك، بتفكم عليها سمك، تتفكم عليها بن، تفكم عليها اي حاجه تسحب منها هوا كده زي الجبن والزيتون واي حاجه كده تسحب الهوا من الكيس. عندنا النهارده ماده السكر، احنا بنجربها على خامه البوليامايد اكياس فاكيوم. برضو عندنا متوفره في شركه نسر الشرق اكياس كده في المقاسات دي. وعندنا ماده السكر اهي. وعندنا المكنه حجرتين، الحجره دي متحركه، الحجره بتجهز كيس هنا وكيس هنا. اول حاجه ننزل على الكيس ده عشان نفاكيمه. الكيس دي كده بتفكم من اول ناحيه، الناحيه التانيه هنا بنجهز الحاجه اللي احنا عايزينها. عندنا قوه الضغط اهو وقوه الشفط. مقدمه لكم شركه نسر الشرق للصناعات الهندسيه. وعندنا تثبيت اللحام واللحام اهو. عندنا هنا الحجره فتحت لوحدها، خلصت من هنا. احنا هناخدها على الحجره التانيه، الكيس هنا جاهز هناخده كده اهو. هننزل على الحجره التانيه هنشوف الشغل بتاع الاولاني اهو. الكيس اتفاكيوم، الكيس اتفاكيوم اهو. اتفاكمت كيس السكر، تقدر تفكم عليها بن، تقدر تفكم عليها اي حاجه انت عايزها، سمك، فراخ، جبن. الحجره هتفتح لوحدها اهي. فتحت لوحدها كده. هنشوف الكيس اللي هي عملته التاني اهو، متفكم حلو اهو. وعندنا شكل اللحام اللي هو ده، شكل اللحام جميل قوي كده، يناسب كل المنتجات. تقدر تعمل عليها زي ما قلنا سمك وفراخ ولحمه وجبن وزيتون، تفكمها عشان تسحب منها الهواء وتخزنها. مكنه سهله وبسيطه، سهله التعامل، سهله الاداء، سهله الصيانه. قدام لكم من شركه نسر الشرق للصناعات الهندسيه. كان معكم هيثم منور، فني ميكاترونيك من شركه نسر الشرق للصناعات الهندسيه.